انت يا ابني، انت حيوان مش بند عليك. انت يا ابني، انت حيوان مش بند عليك. قوم يا باشا اجيب لك ايه؟ امشي يا حيوان، هتهوى زياده اللي انت هتقعد تكلمني. يلا الساعه كام؟ ايه ده؟ احلى قهوه. تعالى بالليل، تعالى بالليل، تعالى حاضر. احلى قهوه. ايه ده؟ ايه القهوه اللي زي الخرا دي؟ معلش يا فندم، بقول لك لو حضرتك حبيت. وكمان المايه سخنه. واقف مصدوم في شغل من هنا ولا؟ حبايبي اللي قتلوني ايه ده يا بابا؟ ده لازم في وسط الميه.